Voilà اخواني، اللهم بارك، تحياتي ليكم. Voilà اخي، الا قلنا لكم شي حاجة ديال السما ديال السما، اللهم بارك. وراه باقي يجي القنبوله الخوت. Voilà هاي انتي والطويل الدراري ما شاء الله. الله ما شاء الله. ها وراه مازال غنمشي للخدمة الدراري، حيت راه صعيبة شوية باش تخلي الحمام بحال هكا مطلوق. كنتني هانيه ماشي مشكل، كلشي ديال الله. هانتوما الدراري الدمايات ها هما الدم ديالها، هانتوما الريشة، لا حول ولا قوة الا بالله. حق الله اخوتي شنو نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. اقسم بالله شنو بقى زعما نهضر مع بنادم شي هضره ما هياش، بقات هانت النقاطه ديال الدم مسكينه. اقسم بالله الرجال ما تنبغيو نتقلقوا مع شي واحد ولا نقلقوا شي واحد ولا نقولوا شي واحد شي كلمة ما هياش ولا وحق الرب. سبحان ربك العظيم، زعما الله يحسن العوان. حتى بنادم كيبغي يشري، كيبغي يتولع، كيبغي كذا، كنبقاو عافاك هادي اللي بيع، هادي اللي بيع، هادي اللي بيع. نتوى الزرقاي يلا فنان واحد المش. وسبحان الله العظيم قبيلة قلت لكم الدراري راه مخلي هادشي هذا فشي سير الله. في الفيديو اللي شفتوه قبيلة راه غنحط لكم الفيديو هنايا. راه الدراري ماشي مع الهضرة العركات كاع الهضرة لصقات. نتوما عزيزه عليا، عزيزه عليا ديالها بصح الدراري، وحق الله اللي عزيزه عليا. اللي التفريقه الاولى ضاعت والثانية ضاعت وهي الثالثة فرخو جوج مات واحد، بقات هي بقات محارب معاها. حق الله الدراري. وحاجه اخرى، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين الدراري، حنا مولعين كاملين، العين علينا حق. شحال من واحد تيقول لك ما تبينش الحمام، ما ديرش، ما وهادي كلشي ديال الله سبحانه وتعالى، كلشي ديال مولانا الدراري. راه الله اللي كينجي والله اللي كيسلك اي حاجة. حاجة اخرى غير الدراري ديك هذيك البيع، خويا تبع ليا هذيك، خويا دير ليا هذيك، خويا تبع ليا هذيك. راه كيما المرة اللي فاتت راه حطينا بياسات للبيع وراه تيصونيو الدراري، الو خويا قدا وقدا، لا بزاف عليا، نقص ليا، لا خويا ها انت راه عطاوني فيها قدا غتسلكك، لا خويا لا وصافي خويا انت تبان شي حاجة اخرى. وحنا غادي نشد سخر الله مع الدراري اللي قدو على داك الثمن واللي خداو دوك البياسات. راه الدراري راه هو اقسم بالله لا الغضب ديال البشر شي صونع عليا على ديك النتوه الزرقاء، اخي عربي ديك النتوه، اخي عربي ديك النتوه، اخي عربي. ونتولي عزيزه الدراري وحق الله. راه باش نبقى نخرج مع بنادم هضره ماشي هي هذيك، راه تنحشم، بحال اللي باغي راسي تنبغي البنادم، بحال اللي باغي راسي. راه مثلا الدري دابا ها هو راه عييت ما نتهرب، عييت ما نتهرب، في الاخر طحت في القالب. الدري ها هو صيفط ليا صريف قال لك بغا جوج كوبلات ديال السيفيانوس وبغا نشوط القطيطه. وعيينا الدراري ما نقلبوش نصيفط له لهاد اللون لهاد اللون ودابا الواحد من تيصيفط لك تيقول لك ها انت اخويا ها الفلوس وصلوك، هي راه شديت الفلوس اخويا مرحبا، وحنا راه خوت وحباب وما نخسروا حتى واحد خاطرو. مالك اخويا؟ وانت الا كان ممكن تصيفط ليا غدا الله يحفظك الحمامات، وانا الحمام باقي ما شفتوش اصاحبي، باقي ما قلب. يلا غير تنقول لبنادم خويا هادي، وهنا في الرباط طلع لسلا، طلع لشماره، طلع لهنا، طلع لهنا، طلع لهنا، وتمشي عند بنادم كاين الخير موجود، اجي وتتمشي وتتصور ولا ماشي هاد اللون، ما كرهناش بيض، ما كرهناش. وانت راه صيفط لهذا في طنطا، صيفط لهذا في وزان، صيفط هادشي، تقلبوا تتنزوا عليا وتيديروا عليا وهادي. صدقت انا ذكر ديالي ها هو هذا اللي مورايا باغي نخرجو، باغي نخدم به. صدقت قلت له صافي انا نعطيك الذكر من عندي وهادي. صدق واحد الدري اخر حتى هو، تحياتي خي فؤاد وسامح لي بزاف وحق الله. لا هو هشام كازاوي طلبوني قبل من هاد الدري هذا، وقلت لي صافي انا نعطي لك شوية دري كبير من بعقله وهادي. قال لك انت اخي العربي زعما حنايا قلنا لك وهادي وطن. بحال زعما ما قدرتيش لواحد هضر معاك وقال لك انت الا بغيتي تخرج انا الاول، قلتي لي صافي اقسم بالله وتنحلفوا وكذا، في الاخر ما عرفتش كيفاش وصدقنا غنسربكو الدري نعطيوه حيت باغي. صدق هاد النتوه هادي هي قتلنا المش، ها هي دمرنا فيها لله في سبيل الله. النشاوي شريت له جنشاوي blanco بويض ديال السراسي تيزدح هاد الدراري. شفت واحد الجنشاوي السيفيانوس نتوه وحده حيد لها النص ديال ظفرها. احنا نوليو في حاجة اخرى، نوليو الله اعلم شنو غيقول الواحد. عطاك شي واحد تكلف راه ما عاد لك شي ولد الحرام، غتصيفط له كارطونه وخا تصيفط له فيها الشكالابه، فهمتيني، ما كاينش مشكل، يعاود راسو يتفرقع عند راسو في الحيط. ولكن لا، حنا ولاد الناس كما تنبغيو راسنا تنبغيو لعباد الله. يعني من غتصيفطها له وتصيفطها له هكاك صبيع ناقص ولا شنو تتسمى قلبتيه، هو تيقول لي هاك الوالد بغا يهضر معاك هادي حشومه، يعني نوصلوا مع هادشي هذا كامل. حاجة اخرى الدراري، غنضطر انني خي ادم سامح ليا اقسم بالله، واش نقول لك راه لا اله الا الله محمد رسول الله، اقسم برب الكعبة. الدري تيسكن يعني في قلموس، انا واحد خنيفره كارت خنيفره مع 17 ديال الليل وانت كتخدم مع 18 ديال الصباح، وفهمتيني خصك الاراره. صاحبي ايمن قلت له كذا، قال لي والله اخي عربي ما عمري صيفط زعما ما كاينش غيقضي لك حاجتك من غيرك. تحياتي لخويا ايمن، تحياتي لك من هذا الفيديو هذا خويا. يعني انا ما مشيتش لراسي نقضي ونوقف ونتشاوى مع الكار، الو خويا غيدخل غيخرج، عندي الموتور نمشي l'autoroute نتعرض لمو فوق السحاب ما كاينش مشكل، فهمتوني اخوتي. يعني كاين شوية dérangement، كوني كنت نبيع ونشري وهاني ماشي مشكل، خدمتي هذيك خدمتك خصك تصبر ليها وتصبر للتماره وتصبر للسبان وتصبر للمرض وتصبر للحماق، فهمتيني. فياق بكري النعاس معطل ما كاينش مشكل، حيت رزقك لقمة العيش هذيك. تحية الدراري تيبيعوا الحمام ويبيعوا ويشريو، ماشي ساهل. ولكن الدراري باش تنتكلف وتا انا فهمتيني عندي حياتي الشخصية، عندي وليدات، عندي هادي، عندي الحمام في الدار عند الوالدة وانا ساكن في دار اخرى، وغن فهمتيني اخوتي كاين شوية ديال التبرزيط وكاين شوية ديال ال dérangement، وعقلنا على قد الحال، ما قادينش على ضجيج، ما قادين على مناقره مع الناس، ما قادين على ينعاد فينا شي واحد يقول هذاك دار ليا ولا هذاك ماشي راجل ولا هذاك، فهمتوني اخوتي. هذا هو اللي كاين. حنا بغينا الصفا والنية، عايشين بالصفا والنية، ربي مسهل عنا مع الجميع والحمد لله. وتحياتي لكم الدراري، تحية الدراوش. وداكشي علاش قدينا الدري راه غنهضر معاه في واتساب وغنفسر له، راه كلشي عندي بالتصوير وكلشي عندي بالدلاليل وكلشي عندي الله الدراري. ونشوى عزيزة عليا بزاف وما نعرف لا اله الا الله، راه بقى فيا الحال الدراري، وحاشا ما عاد الله زعما داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. العام اللي فات راه مشات لنا اكثر من مليون والصرف ديال الحمام، وماشي مشكل، منا اللي شرينا ومنا اللي فرخنا ومنا اللي يعني ضربنا المرض مشى كلشي الحمد لله. كي ربي يعني تيخلف الله تيعوض. حاجة اخرى الدراري، اللي ما عيط ليا وزعما وقلت له ما قادش نقضي معاك ولا غير عذرني وغير اسمح ليا وغير شي حاجة اللي في استطاعه الدراري نديرها معاكم، اقسم بالله. راه اش نقول لكم الدري راه غنهضر معاه في privé كما قلت لكم، وغنقاد معاه كلشي وغنطريطي معاه كلشي، الله يعلم الله يعلم الا ما نردلو فهمتيني، غنردلو فلوس ونزيدو فوق من فلوسو ونقول له اسمح لي ونبوس له راسو من هاد المنبر. ولكن اخوتي باش والله تبرزت. انت داير فيديو دابا، انت داير فيديو تطلق حمامه غيتولعوا الدراري في السما كذا طن في les commentaires. خويا داك البيع تنصيفط النمرة في commentaire لواحد، خويا انت راه دوز عندي الوقت تيدوز الوقت، خويا واش البيع هذاك تذكر؟ لا خويا ماشي البيع كذا، ولكن نشوف لك غدا مع صباح الخير خويا العربي كيصبح شي ونضرب هاد شي حاجة، انا نشوف لك كذا صيفط البنادم عاوتاني يجاوبك، صيفط لك كحل لا وما كرهتش الا كان شحال الثمن كذا قدا وقدا. الحمد لله على كل حال الدراري، وهذا شوية من خويت عليكم قلبي وحق الله. راه شنو نقول لكم، ما نشوف. اقسم برب الكعبه. وراه غتشوفوا الفيديو الاخر الدراري، راه قلت لكم خوتي راه طالق هادشي هذا في تيسير الله. مش عارف انا اللي مشات انا تيدخلوا من، اقسم بالله من الباب ديما محلول بحال الزاويه، كيطلعوا من الدار direct للسطح. كاين شي ثلاثة المشاش، واحد تيبات هنا وواحد عندنا في السطح، ولكن عارفين الحمام، عارفين هانتوما الحمام عارفني مقلق، كلشي تيشوف وحق الله تنطلع الهياجه والبساله. دابا هانتوما اقسم بالله حاسين بالجو، سبحان ربك العظيم، حاسين بالاكتئاب، حاسين بالمرض. ها تذكر وتيشوف فيا، انتو تشوف فيا، شوف الحمام كامل سبحان الله كلشي تيشوف. هذا هو اللي كاين الدراري، وخوش عليكم قلبي، وكنتمنى الدراري تفهموني، اقسم بالله كنتمناكم تفهموني، وما باغي منكم والو وحق الله. الله يسمح لنا والله يعوض، هذا ما كان الخوش، الله يسخر الامور الدراري وحق الله. ليلة سعيدة الرجال، الفيديو راه تصور دابا غيتلاح دابا، غنوصل نبارطاجي معكم هاد العالم هذا ماشي مشكل اخوتي، كلشي ديال الله ومخلوف. هذه هي الاولى، ما عندك ما دير وحق الله، واخا النفسية تمرض وهذه، ولكن هذه هي الاولى. الحمد لله على لطف الله الدراري، الحمد لله. وتحياتي لكم الاخوان، وحنا راه باقيين، راه غنلوح شي كوبلاج الدراري فابور اللي بيخلص لهم transport يديهم. المهم تحية للدراري، وكنتمناو الدراري اللي عنده الحمام بلا ما يقول لك انا صيفط ليا ولا هادي، صيفطهم الدراري اللي باقيين يلاه بادين يلاه يتولعوا الدراري. والله ما يسر الامور الاخوان، تنحبكم كاملين، الحمد لله كاين سيدي ربي، وديما شعارنا تحية للدراوش وتولع بلا ما تخلع خويا الحبيب. اللهم يسر، تحياتي.